سلام، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله حنقترح عليكم هذه الوصفة، هي عبارة عن بنيون. انا personnellement ما نقدرش يجوز عليا العيد بلا ما نحط البنيون في الطابله ديالي. وشنو هاد الخطرة درته لكم بشكل جديد وشكل مغاير، درناها على شكل سيجار. صدقوني المنظر تاعو يجي ما شاء الله، يجي بزاف شباب و présentable، والبنه ما نحكي لكمش، يجي طري en même temps معلك من الداخل. البنه تاعو ما شاء الله، même الخدمة سهلة ويجي هايل. هاد الوصفة راح تكون اخر وصفات حلويات العيد. كنت درت تانيك حلوة الطابع ودرت تانيك مقروط الكوشة، ما شاركتهمش معاكم parce que كنت شاركتهم معاكم في العيد اللي فات. alors انا حنخليهم لكم في صندوق الوصف، تلقاو كامل الروابط تاع الوصفات. اول حاجة هنا كما راكم تشوفوا عندي كيله تاع كاطو، كيلت انا بالكاس اللي يرفد 250 مليلتر. نزيد الكيله ال deuxième. gâteau تاعي رحيتو وخيرتو بذوق الشوكولا. انا خيرت هاد la marque، voilà هاد la marque ال gâteau تاعها ما شاء الله. ماني ندير في publicité ما والو، juste باش تعرفوا واش من le gâteau درت. البنيون تاعي حيكون كامل بذوق الشوكولا، alors درت بسكوي تاع الشوكولا. هنا حنضيف عليه تانيك كاس تاع لحظة تكون محمصه وبارده. اللحظة تضيف لكم بنه هايلة في البنيون تاعكم. عندي هنا تاني كيله ولا كاس toujours اللي يرفد 250 مليلتر تاع gaufrette choco بذوق الشوكولا مرحي. عندي هنا تاني كاس تاع مكسرات، استعملوا المكسرات اللي متوفرة عندكم مرحيين bien sûr. هنا استعملت 2 cuillères à soupe تاع الكاكاو. البنيون تاعي راح يكون ال goût تاعو 100% شوكولا. وهنا تاني درت شوية تاع حلوة الترك. vous n'êtes pas obligés ديروا واش درت انا، كل وحده دير واش عندها في الدار. بصح لو كان ديروه كيما درت انا حيجيكم واحد البنه، صدقوني ما تقولوش كاع بنيون، on dirait راكو تاكلو في كاش شوكولا من الماركات الملاح. هنا بقى لي شوية قطايف، قلت ولا غير نستغلهم في هذه الوصفة خير ما يبقاو لي هكذاك. درت الكمية اللي بقات لي، en même temps حتزيد لي في le côté تاع القرماشه. البنيون تاعي حيجيني en même temps مقرمش والقطايف تاعي كانوا محمصين. هنا كيما راكم تشوفوا نخلطوا bien ب la spatule حتى يتمزجوا لنا كامل هاد المكونات. mais c'est pas obligé ديروا la vanille parce que درنا الكاكاو. هاد les ingrédients اللي درناهم presque كامل راهم معطرين بذوق الشوكولا. هنا كي بقاو لي هكا شغل des grumeaux تاع حلوة الترك، نفتتهم غير بيدي حيتفتتو معايا facilement. وهنايا bien sûr بعد ما خلطت كامل les ingrédients ديالي حنبداو نطمو هاد العقدة تاع البنيون. شوفوا انايا هنايا حنطمها بالمعجون تاع المشماش، دفيتو شوية برك في ال micro-ondes باش يتفتح لي ما يبقاش هكاك حاكم روحو. voilà وهنايا لكم الاختيار باش تطمو البنيون تاعكم، تحبوا ديروا كراميل توفيا، تحبوا ديروا chocolat à tartiner، تحبوا ديروا العسل، تحبوا ديروا معجون كيما درت انا. l'embarras du choix، كل واحد يدير واش حب. كاين même تانيك اللي يحبوا يخلطوا شوية زبدة دايبه، انا ما نحبش نخلط الزبدة دايبه باش البنيون تاعي ما يبسش كي يكون الحال بارد ولا نحطوه في congélateur ولا باش هذيك الزبدة ما تجينيش جامدة وتيبس لي الحبة تاع الكاطو. انا البنيون نحبو يجي معلك من الداخل. نبدا نفرغ غير بالكميات القلال كيما راكم تشوفوا، ونطمو الخليط تاعنا بطريقة جد سهلة. كي نشوفو ناقص نزيد la quantité تاع la confiture. واش حبيت نقول لكم هنايا القوام ما لازمش يكون متلوق تاع البنيون تاعكم، sinon après ماش حيحكم لكم la forme تاع les cigares. لازم يكون شوية حاكم روحو شوية يابس، légèrement شغل la pâte تجينا شوية ناشفة. هاوليك القوام اللي كنت نحكي لكم عليه. شوفوا نقدروا نشكلوها en même temps هذاك المعجون ما يخرجناش من la pâte. la pâte ما تجيش معسله بزاف، تجي معسله قيسها. هنا كيما راكم تشوفوا بديت ن façonner في الحبات تاع البنيون تاعي، درتهم كيما قلت لكم على شكل des cigares ولا اصابع. طريقه جد سهلة، شوفوا تحبوا اوزنوهم، sinon عينكم هي ميزانكم. انا خدمت بعيني هي ميزاني، غنشوف نعرف à peu près la quantité. نبداو نسقموهم bien، ما ديروهمش خشان خشان وما ترققوهمش تانيك بزاف، شكل سيجار سوا سوا. ولا ما حبيتوش ديروهم بهاد la forme bien sûr تقدروا ديروهم مدورين كيما والفنا البنيون تاع زمان، comme تقدروا ديروه في ال moule تاع السيليكون. déjà كنت شاركتو معكم العام اللي فات البنيون في les moules تاع السيليكون تانيك بطريقة مختلفة. بنيون الفيريرو روشي شحال جاب بنين ما شاء الله، وشحال من وحده ولا تعتمد الوصفة ديالي. voilà هنا كيما راكم تشوفوا بعد ما شكلتهم. حنحطهم في ال congélateur يجمدوا مده ساعة باش كي نقلاصيهم يجوني ساهلين. هنا بعد ما جمدوا لي ذوبت quantité تاع الشوكولا، درت انايا هنايا شوكولا بذوق البندق voilà، وراني نقلاصي فيهم بطريقة جد عادية كيما نقلاصيو n'importe quel gâteau لي فيه glaçage bien sûr. نعاون روحي ب la fourchette نقطر bien هذيك الحبيبة ونكملهم كامل بنفس الطريقة bien sûr، نخلوه ينشف ونديروا له la déco كيف كيف. D'un autre côté هنايا شوفوا بعد ما نشف لي درت له ديكور خفيف برك، درت هذيك الشوكولا اللي بقات لي في poche à douille ودرت له des zigzags كيما راكم تشوفوا باش نزيدو نتحفوه bien. تقدروا ديروها ب chocolat blanc comme تقدروا ديروه كيما انا كملت بشوكولا لي غلاسيت بها. هنا شوفوا عندي كمية قليله تاع la gelée، دفيتها شوية في micro-ondes باش تجيني سهلة في الخدمة، وراني ندير له في les extrémités تاعو شوية pistache مرحي. نتوما لكم الخيار، عندكم pistache ديروا، sinon تقدروا ديروا اي نوع من المكسرات، comme تقدروا ديروا تاني la noix de coco، ما عندكم والو تقدروا ديروا شوية بسكوي مرحي. كل وحده دير على حساب واش عندها، ما تكلفوا روحكم ما تكسروا راسكم. Voilà toujours نزيدو في ال côté الاخر. انا هذه هي اخر وصفه كما قلت لكم، وحنخلي لكم في صندوق الوصف وصفه تاع مقروط الكوشة، و même تانيك حنخلي لكم الوصفة تاع حلوة الطابع. كنت درتهم هاد العيد بصح ما شاركتهمش معكم parce que شاركتهم pardon معكم déjà في العيد تاع العام اللي فات. Voilà ما حبيتش نزيد نكثر لكم les vidéos في وصفات شفناهم déjà. Voilà ليك الشكل اللي نتحصلوا عليه، نكملهم كامل بنفس الطريقة ونشوفوه واجد. Alors كيما راكم تشوفوا البنيون تاعنا على شكل سيجار راه واجد. بعد ما كملت له كامل la déco تاعو، شوفوا الشكل تاعو شحال يجي شباب vraiment ما شاء الله. Même la couleur خرجت بزاف شابه، le marron et le vert ça se marie très très bien، شغل كاسينا la couleur. جاو على حبه كيما راكم تشوفوا فيهم، présentables ساهلين. وكيما قلت لكم انا وحده نحب البنيون ونحب نخدمو surtout كي يبقاو لي من les ingrédients كامل شوية شوية، donc ما كاش واش نديرو بهم à part البنيون يسلك وبنين، يحبوه بالكبار بالصغار. Voilà هنايا كيما عودتكم toujours نقسمو حبيبه باش نشوفو القوام تاعها. شوفوا كيفاش يتقسم وكيفاش يجينا معلك من الداخل، واش نقول لكم vraiment c'est un délice. وانتم bien sûr ديروا المكونات اللي عندكم bien sûr. هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم، نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. نقول لكم تدخلوا لصندوق الوصف وحين تلقاو تانيك وصفات اللي شاركتهم معكم كما قلت لكم حلوة الطابع والمقروط حتلقاوهم ان شاء الله. ونتمنى لكم ان شاء الله عيد مبارك، نقول لكم صحة عيدكم à l'avance، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. نتلاقاو في des vidéos جدد وفي وصفات جديدة. اتهلاو بزاف بزاف في روحكم، مع السلامة.